اهلا وسهلا بالجميع، نوفمبر معكم. بحلقة اليوم رح نلعب لعبة اسمها سبونج بوب. فانا ما توقعت انه ينزل لعبة لسبونج بوب خصوصا بهذا الوقت، فاليوم رح نجرب هي اللعبة. وكمان لا تنسى ال like، لا تنسى الاشتراك، ويلا. فنحن هلا رح نشوف شو قصة هاللعبة. يعني مع انه هي اللعبة ما مخصصة لأعماري اتوقع، بس لعبة خلص، لعبة العب، okay. فهلا ما بعرف شو بدنا نعمل، خلينا نفحص البيت تبعه. فعم نلم من هدول الوردات، انا ما بعرف شو بعمل فيهم، ممكن نشتري فيهم اغراض. ايوه هيك بيضرب، هيك بيطير. هلا رح نلم الوردات. شو هلا هي هدول الوردات خالصين. هون الحمام تبعه، ما بقدر كسر اغراض. خلينا نشوف هي شو بقلبها، علاك مصدي. فهلا ليكون في عندك الابواب هون، هي بدها 50 ورده، هي بدها 10 وردات. انا كم ورده معي؟ معي 44. نشوف بس بركي نسينا وردات هون، ما في وردات فوق. لك هي الذهبية، الذهبية كانوا بتعطي اكثر. ايوه 48. ايوه ليك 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 ليك، حلو 50. هلا رح ندخل على هذا ابو ال50، ما بدنا نخورف وندخل على ابو ال10. بقلبها هي تبعت القلاية المدري شو، المسكة تبع القلي. فهلا بينفتح هذا الباب اتوقع، لان صوته للممثل هذا نفسه اللي كان تبع البداية تبع المسلسل، يعني على فكرة صوته كثير فخامة. ايوه okay. هلا هون البيوت تبعهم. ايوه في هنيك، ايوه شو هدول هيك؟ في هذا اللي فوق كانه بينفجر، كانه بينفجر. طيب اذا نطينا عليه، لا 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 رح ينفجر، رح ينفجر. بيعطي هدول وردات. اوه okay، رح بس E هي تبع بيطير. تمام حلو. ايه هدول عم يختفوا. ايوه في فوق شغلات حلو. اها عم يشرح لي هذا انه لازم اكبس E. خلص صباح. هلا هون بدهم 15. اوف يا لطيف. ايوه هنيك في هذا تبع القرصان، انا بتذكر تبع من المسلسل انه في قرصان وكذا وهيك شغل شبح مع شباب. والله حلو، يعني هي مو حلوة لانه اللعبة هي حلوة، لانه صارت لعبه، لانه كان المسلسل كثير حلو. بس رح ناخذ هدول هلا. طيب اذا قربنا شو بصير؟ لا لا ايه هي شو صار؟ شو هذا؟ هلا هيك بضل بيرجعوني؟ طيب اذا شو عم يصير بالشخصية؟ طلع مثلا شو؟ بيجي بيزحط. بدك كمان من هدول. طيب عم اتسلى انا عليه. والله حلو. لا يا الله اتركني. ايه فهلا خلينا نشوف بس وين المهام. ايوه في عنا بسيط هون، خلينا نضربه. ليك نزل. ايوه عم يعطينا مدري شو. هاي شو بتعمل؟ كانه زادت سرعتي انا حاسس، ولا انا هيك بحس؟ بس ما بعرف انا ليش هيك بحس. في هون مكتوب تاكسي بوس F. ايوه هلا كانه نحن دخلنا مهمة نظامية، لكم عم بحولها هذا شفيق. شو كان؟ شفيق اخطبوط، مو هيك نيتو؟ لا شفيق حبار، عم بتذكرها. فشو هذا هيك عم يصير؟ ايش ما ادري. بلا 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 بلا. اوه والله والله الدنيا يعني عالم اللعبة انا برايي كثير حلو. بس خلينا نقتل هذا، انا بحب اقتل اللي معي، اللي معي واللي علي. ايوه خلينا ناخذ هدول، صار معنا 107. هلا بس انه المشكلة بهي الالعاب يعني ما في تنافس اتوقع، يعني بيعملوا هيك الوحوش. خلينا نوصل على شي boss ونحكي بهذا الموضوع، ما بدنا نستبق الاحداث. نلم ولا هدول. اتوقع اللعبة كلها عبارة عن لم بلم. حنط على هاي، ناخذ هاي. والله حلو، والله حلوة حلوة، عالم اللعبة كثير حلو. هلا اذا نطينا بالمي شو بيصير؟ ليش هو مو بالمي؟ حلو حلو والله حلو. قولت انت يلا يلا روح هون. اوه في عنا تزيينه هون كبيرة. تنشوف كانه ما بيعطيني هذا الشيء، هذا الحبار اللي عم يطير المدري شو اسمه. ليش ما بدنا نطلع عليها؟ طيب شلون بدنا نوصل؟ بتعربش؟ حلو. ايه في هون وحده. طيب هلا اذا نطينا بدنا نموت ولا بدهم ينططونا؟ اتوقع ينططونا. لا مات هيك قلب هيك على تمه. هلا يا عم لا ترجعني من الاول. طيب بس هدول كلهم كسرتهم يا الله. لا معقول هدول ما كسرتهم؟ والله ما بذكر. لا لا كسرتهم، بتذكر مكسر. طيب خلص انا ما رح اضيع الوقت، رح نحاول نخلص المهمة، يعني نعتبرها الشوط الاول من هي اللعبة. كان ترى لازم نطلع عليها، انا ال noob اللي. تعال نفتح هي. اي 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 نفتح هي، بدها 125. منيح انا لامن طيارة. okay لا هلا نحن فوق المي، يلا كويس منيح عاملين شيء فوق المي. شوي لاني هيك ما فيها شيء فاضية. اي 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 بعد حنط هيك. ايوه شيل يلا حلو. لا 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 ايوه هي بتنططني كويس. طيب انا شلون بدي اوصل لهنيك؟ ما هو بموت بالمي، والله حيرتونا. يعني لازم اخذها وموت. لا دقيقة دقيقة دقيقة، خليها مع طرف هيك تظل هون. لا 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 لا، هو لازم ينط مرتين. هو يعني النطة تبعته 1 2 وانا نطيت بالاساس، يعني لازم 3 نطات بيطلع لي. لا تقلي رجعوني، خلص والله ما عاد اقرب على شيء، خلص بتضل عم امشي، بدي اخلص المهمة انا. قرب لاشوفها. اعكس هذا الزر هيك هيك وهبد. حلو حلو، عملوا لنا طريق nice. طيب ما في طريق لهنيك لمشان ما ادخل. طريق لوين؟ لهنيك، بعدين بدنا ننط. والله ما بعرف شو بدي اعمل، خلص بنمشي هنا، فتحوا لنا هذا الطريق. اي عم تتحركوا والله شوي. ايوه في عنا هذا الجراب. لكن هي بتعمل حفظ للعبة كأنه. ايوه انا عم اقول لحالي شوي بتعمل. ايوه هي فيها نطة. وصلني على، لا هي نفس الجهة ولو بلا قفلة. بقدر اطلع من هنيك. طيب خلص. اي بعد يلا بدنا نصاب بشي وحدة من هدول. اي هدول سمكات، مو هي نفاخة؟ هي الانسة تبعته تشبهها على فكرة. هلا هنيك امان، الظل هنيك، اذا وقفنا هون مع طرف ما بيصلنا شيء، ظل هنيك. اي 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 ايه بدنا نكسره. يلا روح عن خيرتي يا زلمة، انه يعني مصعبين اللعبة. شو في شيء فوق؟ لا ما في شيء فاضي. انا منين جيت؟ منين جيت انا؟ في كبسة هون، خليني كبسة نشوف شو بصير. حلو، في شيء فوق؟ انا رح اطلع. ايه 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 لا لا لا، عم خلوني اطلع، استنى نطلع من هون. ايه طيب طيب ليش عاملينها طيب اذا ما في طلعة اساسا؟ يعني والله ما بعرف ليه. ايه والله سمكة حلوة. لا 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 ما بصير هيك، يعني انهم مصعبين الوضع. بس والله حرام ترى هي السمكة بتذكرني ب skin Fortnite، اذا يعني ما شايفين الحلقة تبع Fortnite روحوا شوفوها هلا ضروري. ليك السمكة والله ما احلاها، والله حلوة ظريفة. تعال هون تعال، حلوة حلوة. okay هلا خلينا ن loot. ما easy هون الوحوش لانه هي اساسا يعني لعبة اولاد، بس ما دخلنا، نحن بنلعب بس ما لنا علاقة لعبة مين. ايه هذا شو بيعمل؟ لا كانه بكهرب، خلينا نجرب. اوه لا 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 تعال نموت، بس هون الدم كثير. يمكن حتى باللعبة ما بتذكر انه في صعوبة، ما بتذكر في صعوبة. اي يلا ايوه بس هيك خلص. انا ما راح اخذ هذول، خلص المهمة على السريع. خليك انت لحالك، ما راح اموتك. طيب في حالك خلص، انت راح اموتك انت. ما بدنا اياهم يعني، ليش كل فشخة حاطين دم يعني؟ تخنوا. اوه اي اي لا لا حطوا دم، كتروا دم. مات، فكرته ما مات. okay يلا اللي بعدها يلا. okay اوه حلو، شو هي بقلبها؟ شو هذا اللي تحت؟ لا شو صار؟ شو هذا؟ ليه رجعون؟ في تحت شغلة هون جديدة. شو هذا اللي هون؟ بالله هلا بس هيك؟ طيب انا رح اموت، شلون بدي ارد ارجع؟ خلص بقتل حالي. لا رجعني لفوق. ايوه الله يرضى عليك. هلا انا جيت، ايه لا الطريق لهون يعني، بس هيك فزلكه لكن مصدي. اي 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 شو بيد هي فاضية؟ ما بقدر. هسه هيك هسه هيك. لا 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 هيك اللعب مو كويس. افتح حلو. ايوه اعطونا وحدة. هلا المرحلة هيك كلياتها مشان اخذ هاي، بس هاي بس ولا كويس اف. ايوه هلا بدنا نرجع، هلا بدنا نرجع. ايوه هذا ما ادري شو، يمكن سوبرمان، بس على هذاك اللي كان نسيان، نسيان شو كان اسمه. بدنا نساعده ل شفيق، شو مين شفيق؟ اي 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 لا بدنا نساعده لهذا نجم البحر مدري شو اسمه، نسيت شو اسمه. بسيط بسيط بسيط، والله عيب علي شلون بنسى، كنت fanboy لهالمسلسل. okay هبد حلو فاضي هذا الصندوق. okay هلا شو بدنا نعمل هيك؟ hot skip. ايه بدنا نروح لهنيك، بعدين بدنا نكبس هاي، بعدين بدنا نكبس هديك. okay easy دغري على السريع. ليك هي هون ما رح اخذ انا شيء، ما معي وقت. بس اذا كان في تبقى مشترى سكنات وكذا وهيك باخذهم، بفكر اخذهم. هلا كبسنا هاي، نروح اكبس هديك على السريع. في وحده فوق ووحده مع طرف. هي الساعة. ضل علينا هديك اللي فوق. يلا ترى على فكرة والله النقطة تبعيته كثير ظريفة، مشيته حتى حلوة. okay هلا نحن كبسنا الثلاثة، فتحوا لنا الطريق على السيد شو كان؟ بسيط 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 نجم كمان. okay نط يلا. هذا العشبات كمان ظراف حلوة. يلا ايوه اعطانا وحدة من هي. يا لا استنى بسيط. ايه شو هذا بيضرب بكرشه؟ ما بيطير هذا، ما راح يطير، ما بده يطير. ايوه حلو والله حلوة. لا لا عجبتني، اذا هيك منوعين بالشخصيات حلوة، يعني بغض النظر عن انه هي لعبة لا بس يعني والله حلوة جميل. ايه سمكة تعال هون تعال هون تعال هون تعال هون تعال هون. شو في هون؟ موقف باص. لا لا ما بدنا نرجع، خلينا نكفي. ما بعرف لوين رح يودونا يعني. ذات اللي خلصت مرقني. في كبسة هون، شلون بدنا نكبسها؟ لا ذي شوي. هلا هي شو بعرف ليش عم اضرب انا، شو بتعطي ما بعرف. ايه هلا بدنا نكبسها لهي، شلون بدنا نكبسها؟ هلا بننط نطة ثنتين. اي اوه والله نطيت لك. طيب والله عم اكبسها عم اكبسها، هي واقفة. وين بدنا نروح؟ طيب وين بدي اروح حالي؟ تعال نروح على موقف الباص. لوين بدنا ياخذوني؟ جابولنا هون. ايوه والله حلو. طيب شلون بدي اكبسها؟ نفس النقطة. شو يعني في شيء فوق؟ انا فهمت شيء، انه هوني كان مكتوب انه انت لازم تشيل. انا مشكلتي ما بقرا التعليمات. هلا هذا بيقدر يشيل البطيخة. لا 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 لا، شلفها شلفها. بنفس الزر ال Z. شلون بدنا نقيم؟ طيب شلون بدي يطلع؟ بوصلها لهون بعدين بنشيلها. طيب بدي اي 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 لك ليش ما عم بقدر اقيم؟ يعني هي فهمنا ما مو كل العالم عندها joystick، انا بلعب على ال keyboard وال mouse يعني شباب. هاي ايش ايش، يلا روح من هون. okay اخذ هاي، اشلفها هون، ناخذ هاي، قرب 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 قرب، اشلفها هون، بعدين خدها، هاي هاي اشلفها، روحي. حلو جميل nice. هلا ناخذ هاي، اشلفها هاي، لا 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 مو هاي، لوين بدنا نحطها هي؟ طيب حطها، شيلها هيك، حطها هون بس هيك. Checkpoint nice. او وصلنا والله 1000 وشوي، خلصنا المهمة كان؟ Okay هلا كنا نحن دخلنا كهف، خلينا نشوف. اوه scary والله صوته بسيط حلو. خلينا نشوف شو في عنا هون. ايوه في عنا لسه البطيخة هاي نفسها، بنفسها بدي اكبس لان ليش البخل؟ لا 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 لا، خليني لحق اوصل. حلو هذا ما بيطير، لازم نجيبه لهداك، يعني لازم تكون تنزل تنزل. يلا ايه لا اي لا لا اي يلا، ما حسبوني اني عم هي. لا لا تعي تعي لك. طيب خلص بنمر فيه وبناخذ دم، الدم اكثر من اكثر من الشغلات اللي لازم تلعب فيها باللعبة. خلص اعمل له هيك bro، نزل مشي بدها قصة، خذ وحده حط البطيخه هون وامشي easy يا باشا. بس عن جد لعبه حلوة يعني، تستمتع انت وعم تلعب بالشخصية. Okay هلا بناخذ هاي حطها، نطلع عليها. ناخذ هاي حطها فوق هاي، نطلع هيك. لا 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 علقت على الطرف، واقف اطلع. حلو يا اخي انا فنان. حطها هون، شيل هاي حطها هون. لا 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 استنى شوي، بدك نحط، لا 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 بدها تنفجر، ما استحملت. Okay حطها هون، خذ هاي حطها هون، بعدين اطلع عليهم بسرعة ما ينفجروا. حلو ما بيلبس شيء، ما بعرف شو عم اي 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 دغري نام دغري انبطح. اي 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 شلون؟ بقدر نط فينا نطتين. دمبر هذول معلش. لا انا قتلت حالي يا الله، ان شاء الله ما يرجعونا من اول كثير، ان شاء الله ما يرجعونا. وبس، وبهيك بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا اليوم. بتمنى يكون الفيديو عجبكم، واذا عجبك الفيديو دعمني ب like وترك تعليقك تحت بالشيء اللي بترغب يكون موجود بالقناة. كان معكم نوفمبر وسلام. With